احنا لازم استعدادنا دائما نخليه بالميزان. شنو استعدادنا؟ يعني كون انت يوميا تثبت على موقفك، من يأذن المؤذن تقول له لبيك يا داعي الله، كون هاي ما تتراجع بيها، مو يوم تصلي ويوم ما تصلي. استعدادك بالعبادة كون موجود دائما. اجاك شهر رمضان كنت تفرح بجيته مثل فرحتك بالصديق اللي تحبه، بالعزيز على قلبك، كنت تفرح. الله خلي يشوف فرحك باكر، خلي يشوف الفرح في قلبك أنك راح تكون في ضيافة الله. شهر دعيتم فيه إلى ضيافة الله وجعلتم فيه من أهل كرامة الله، نومكم فيه عبادة وأنفاسكم فيه تسبيح، أيامه أفضل الأيام، لياليه أفضل الليالي، ساعاته أفضل الساعات. كون هش عندك استعداد، تفحص استعدادك. من يجي وقت الصلاة خامل انت، كسلان، عندك سوء ظن بالله، تقول بداخلك كل ما نصلي ماكو فايدة من الصلاة، شو كل اللي يصلون حيالة كذابين، واحد اثنين ثلاثة، وتسولف ويا ابليس ويا النفس الأمارة. لو لا استعدادك قوي، أذن المؤذن كل شيء تخليه على جانب وتقول لبيك يا داعي الله. اجى شهر رمضان استعدادك شنو؟ تفحص استعدادك دائما. ليش؟ قل لي ليش وأنا خادمك يا مولانا؟ لأن إبليس يجي يضرب استعدادك، إبليس يحارب همتك، إبليس ما له دخل، ما يجي قدامك صورة وصوت، لا، يعطيك الكسل حتى الهمة مالتك تتعطل، تشوف روحك للصلاة ما تقوم، للصوم.